ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهدي ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في الكهف 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما له غيب السماوات والأرض. أبصر به وأسمع ما لم من ولي ولا يشيح في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته